هنيجي نتكلم عن الرشاقه، هل ليها مقاييس؟ طبعا. يعني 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 بصي، المقاييس بتاعه الرشاقه كانت بتختلف زمان عن دلوقتي. يعني العصور الوسطى مثلا كانت الستات المقلبزه التخينه تبص لاقي حتى بيلبسوا حتى الشيبونه اللي بتتحط تحت الجيب عشان يبقوا تخان قوي من تحت كده، وماشيين تخان ومقلبزين. دي كانت في العصور الوسطى. في القرن العشرين او القرن الماضي كانت الست اللي بيسموها الست المدملكه، يعني اللي هي المليانه، كانت هي من مقاييس الرشاقه. حتى كمان الراجل كان التخين اللي بكرش كده كان يقول لك ده راجل جميل، زي الملك فاروق مثلا مقلبط كده تخين، يقول لك الملك فاروق هو تخين متربي على العز. لا يعني كان من مثال الجمال بالنسبه للسيدات في مصر في العصر بتاعه او في التوقيت بتاعه. رغم ان هو دلوقتي لو البنات اللي هم بتوع العصر دلوقتي شافوه يقول لك ايه ده تخين وكده ومقلبز ووشه تخين والكلام ده كله. فده كان مقاييس رشاقه في التوقيت ده. فمقاييس الرشاقه كانت زمان بتختلف عن دلوقتي. يعني حتى زمان لما كان فرد بيحب يروح يتجوز في بدايه القرن العشرين، يعني ايام بقى قبل الملك فاروق وقبل الكلام ده كله، في بدايه القرن يعني، فكانوا بيقولوا لما حد يروح يتجوز كان في مثل شهير زمان قوي قديم جدا اسمه لما تيجي تتجوز بينصحوه ازاي بقى، بيقولوا له ايه؟ تتجوز الست نقوم الضحى خرصاء الاساور. يعني ايه نقوم الضحى خرصاء الاساور؟ نقوم الضحى يعني واحده بتنام لحد الظهر، يعني يعني ست بنت عز. لا بنت عز بقى يعني ما بتعملش حاجه. لا بتصحى بدري تشتغل في البيت ولا اي حاجه. اسمها نقوم الضحى خرصاء الاساور، يعني ايديها تخينه مقلبظه الاساور ما تخشش في ايديها. دي كانت من مقاييس العروسه المثاليه زمان. الست اللي هي اللي بتنام لحد الظهر وايديها مقلبظه والاساور ما بتقفلش على ايديها. ما هي طيب. اشهر راقصه في هذه العصور بمبا كشر، اللي هي كانت تخينه برضو مقلبظه جدا. وكانوا كل المغنيات برضو تخان مقلبظين. يعني حتى يعني حتى ام كلثوم زمان كانت مليانه ما كانتش رفيعه. فنتكلم بقى عن مقاييس الرشاقه اختلفت تماما الايام دي عن زمان. يعني ما تيجي بقى تتفرج على افلام زمان او تيجي تتفرج على ممثلات حاليا وممثلات زمان، اللي هم القوى الناعمه بتاعت عصر كل دوله او الايكون لاي او الايكون للرشاقه، احنا بنقول منها الموديل، ايقونات الرشاقه او الموديل اللي انت بعينك بتشوفه تملي في